خوتي خواتاتي، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا مزيانين والصحة مزيانه والاحوال طيبة. هاد النهار جيت نشارك معكم واحد الفيديو مختلف. المهم بالنسبة للكرتونه ديال رمضان، واحد الاخت قالت لي واش ما جمعتيش هاد العام الكرتونه ديال رمضان؟ يعني كنعرفها هكا كنا نهضروا، ايوا وقلت لها راني ما جامعه والو، ولكن دائما كان يعني دائما انا بالنسبة لي انا كرتونة رمضان دائما كتكون هي ماشي غادي كتكون بالنسبة يعني ندسوها لرمضان، ولكن راه دائما كيكون عندنا داك stock واخا فيه غير شي حاجة قليله. المهم انايا كان عندي انا راه كاين واحد الفيديو راه في القناة كيفاش كنجمع الحوايج غير من الدار. انا ما كنشريش من الشهر، كنجيبو داكشي اللي خاصنا كنجيبو الزيت ولا المهم اي حاجة فاش كتبقى. بحال دابا هادو انايا راه جمعتهم غير هنا عندي الزيت. المهم انا غادي نقول لكم هنايا عندي الزيت، هاد الزيت راه ما شريتهاش انا هكا، فاش كيبقى القرعة فيها غير هكا شوية كنحيدها، فاش كنجيبو هادي مجموعة كنحط بها، فاش يبقى هكا نص كنزيد عليها. يعني هذه هي الطريقة ديالي انا، ماشي بالنسبة لرمضان، بالنسبة للنهارات العاديين دائما الكرتونه كتكون عندي واجدة في الدار. هنايا فاش نحتاج كنجبد هادو، راه جمعتهم غير بالنصوصه. هاد اتاي حتى هو هكاك، هنايا راه 6 ديال القوابس ديال اتاي، وراه la date مازال عاد بعيدة، ولكن فاش غادي نجيب القابسه غادي نبدل، غادي نحط هادي ونحط هادي نخويها في السوبيره ديال اتاي، واللي جديدة نجمعها. هذه هي الطريقة ديالي. هنايا السكر، بالنسبة للسكر عندي غير هادي. المهم اتاي هو اللي جمعت بزاف، بحال اللي غادي نشرب غير اتاي. المهم سمحوا لي، ولكن غير رديت عليها وصافي. الطريقة ديال الجميع راها عندي باينة، هذه هي الطريقة اللي كتكون عندي دائما، كتكون عندي كرتون رمضان دائما كتكون كاينه، يعني stock ماشي هذا. وفاش نحتاج كنجبد، واللي كنت تما قديم كنجبدو ورد جديد هكا باش ما يطولوش عندي الحوايج. هنايا بغيت نشارك معكم هذا la caisse، كان بغيت نحلو وقلت علاش لا ما نشاركوش معكم. غادي نحلو نشوفو شحال جاب لنا. انا غادي نصيفطو مباشرة لمول الحانوت يحسبوا ويتجمعوا، غادي تديه بنتي. احتاجيت له داكشي علاش جبتو، راه ما فيهش شي حاجة كثيرة، راه غير جمعتو غير بجوج دراهم، ما فيهش شي حاجة اللي هي كثيرة كثيرة. هاد مول الحانوت راه ثقة، يعني هو ما غاديش هما دراهم و10 دراهم و5 دراهم. المهم انا غادي نصيفطو مع بنتي ونشوف شحال غادي تجيب لي فيه، وغادي نشارك معاكم. ها هو بنتي ديه مول الحانوت يحسبوا ويجمعوا. صيفطت بنتي تجمع داك الفلوس. وبالنسبة لهنايا عندي هاد البلاصة تحت ال potager، عندي فيها هاد هنايا عندي الشربه. المهم عندي غير شوية شوية، بغيت حتى نكملهم ونجيب عاد اخرين. هنا عندي شوية ديال العدس، بغيت حتى نسالي ونغسل هاد القواطه ونجيب عاد حوايج اخرين. هنا عندي الروز، هنا المقارون، عندي هنا سنيده، هذا عندي فيه الجلبان يابس، هنا عندي الفينو مازال باقي لي غير شوية شوية، هنا عندي الطعام، هنا عندي السميده ديال الحرشه. المهم هذا هو هنا فين كنجمع هاد الحوايج ديالي. وكما قلت لكم غادي حتى نسالي هادو حيت ما باقيش فيهم بزاف، نساليهم ونغسل هادوك القواطه ونشري حوايج اخرين جداد باش هكا يطولوا شوية، حيت هاد الحوايج ما كنستعملوهمش دائما، بحال العدس، بحال هاد الشربه السانطير، بحال هكا. المهم هذا هو ال stock ديال اختكم، غير شوية شوية وصافي. هنا بالنسبة للزيت حتى هي عندي كنجمعها هكا، كاين داكشي اللي شاط لي في القرعة ونجيب القرعة اخرى جديدة، هذاك اللي يبقى في القرعة ما كندير نخدمش به، كنخليه لواحد الطرف ونبقى نزيد عليه. هنا راه كنت جامعه 5 يطرو، 2 يطرو راني استعملتها وصافي. هادشي اللي كاين هكا كيكون عندي داكشي اللي كنجمع اللي قسم الله كنجمعو، وراني ناكل بهم يعني راهم يتبدلوا. بحال غادي السكر مازال عندي، غادي كي نجيب السكر غادي نحل هادي نكبها في البواطه ديالها، واللي جات جديدة نهزها. هكا كنبقى نمشي. هذا راه ماشي كيصلح غير رمضان، كيصلح يجي شي حد على غفلة. بحال انا بالنسبة ليا الراجل ديالي بعيد، ما من يجي شي حد ما كنمشيش للحانوت، كنجبد غير من الدار. هو ماشي بعيد ولكن يعني بيني وبينو الطاكسي، راه خاصنا نمشيو في الطاكسي لعندو. واش يجي شي حد نتسنى عاد نمشي حتى لعندو باش نجيب انا داكشي اللي خاصني؟ راه ما يمكنش. ضروري ما تكون عندنا شي حاجة، شي حد على غفلة، ولا نمشيو ضياف عند شي حد، نبغيو نديرو شي كيكة ولا نديرو شي حاجة هكا، ولا ضروري ما تكون عندنا ديك الحاجة في الدار. ما نستناوش يعني حتى لرمضان ونبقاو نجمعو. دائما هادشي راه خاصو كيكون في الدار. كما قلت لكم انا ما كنصرفش بالشهر، يعني داكشي اللي خاصنا نجيبوه، نحتاج شي حاجة هكا يجيبها. وهذا هو الفيديو ديال اختكم. نستنى البنت تجي باش نشوف شحال كاين في داك la caisse، بلا ما تضحكوا عليا. شوفوا داك la caisse شحال فيه. المهم داكشي اللي فيه راه خير وبركة. المهم نجمعوا شي حاجة هكا فاش نحتاجوا ليها. انني واقفة عليهم، داكشي علاش بغيت نعاون بهم شحال ما كاين. والمصروف ديال رمضان راه واخا انا نكون جامعه هادشي، راه الراجل يزيد يعني يصرف هكا لرمضان ويصرف. يعني انا كل حاجة نقص بها، بغات كرتون رمضان ولا المصروف اليومي ولا المهم اي حاجة. هادو علاش ما كاينينش في بلاصة وحده؟ حيت كما قلت لكم انا كنت نقص هكا كيتشيط، ما نحطهاش، نجبد بحال هادي نقص بها، كلينا بها، بقات جاب اخرى جديدة غادي نحط جديدة ونخلي الاخرى باش هذاك النص نزعم نبقى نزيد عليه. هذه هي الطريقة ديال اختكم. غادي نجمعهم كاملين في قرعه واحدة، وان شاء الله نصوموا بالخير ويجيب ربي الرزق، علاش لا. وسمحوا لي يا اختكم راه سخفانه عيانه، ما شكيت عليكم، غير بغيت نشارك معكم وصافي. مع الاخت قالت لي واش ما جمعتيش هذا العام الكرتونه، قلت لها راه غادي نحط شي فيديو شوفيه. داكشي علاش راني بغيت نشارك معكم، ولقيت راسي جامعه غير اتاي وصافي. المهم ماشي مشكل، هادشي اللي كاين وغادي يكون الخير ان شاء الله. واي حاجة غادي نزيدها غادي نشاركها معكم، راه يكون ان شاء الله يا ربي. ما بالنسبة للخضره راه كتكون دائما وما غاديش نحيروا فيها. الخضرة راه ساهل الحال، واخا الغلا الله يرحمنا وصافي، يعني كلشي دابا راه غلا وكلشي راه الحاجة اللي حطيتي فيها يدك كتلقايها تشلفط. الله يجيب شي رحمه وصافي. خوتي خواتاتي هنايا نشوفوا شحال جمعنا. ها نتوما جمعه باش نصوم ونعيد. المهم عطاتني 300 درهم هنايا. ها نتوما هذاك الشيء اللي كنت جامعه في داك la caisse هنايا جات لي 300 درهم. المهم حسن ما كانش، ما كنتش كاع دايرة عليها، انا كنت غير كي نشد هكا نرميه تما، غير اللي نشدو نرميه. ودابا ما غاديش واخا يعني هرست هذا ما غاديش نستغنى، يعني غادي نرمي هذا، ولكن غنجيب اخر، غادي نجيب واحد اخر فاش نولي عاود نجمع هكا. يعني كل ما تشريت انا فيا واحد القاعدة، فاش نبغي نشري شي حاجة هكا يعني نخرج باش نشري شي حاجة، داك الصرف اللي نجيبو كنرميه في la caisse. ولا الا كنت غنجيب شي حاجة وعارفه راسي انا فاش غنخرج، راه الا مشينا لشي حاجة نجيبوها ما غاديش نمشيو لها نيشان، غنمشيو لاتجاه اخر. المهم داكشي تاع الباسينات والمولات، داكشي ديال الحلوة. المهم هنايا انا كان فاش نكون خارجه يعني نبغي نشد راسي باش ما نشريش شي حاجة، كندي داك الفلوس اللي غادي نشري بهم ديك الحاجة اللي خاصاني، كندي غير هادوك واللي باقي نخليه في الدار، ما كنخرجهمش معايا. هذه هي الطريقة اللي نتحكم فيها، لان دوك الحوايج كاينين عندي، ولكن فينا واحد العادة فاش كنخرجوا ونشوفوا شي حاجة تعجبنا كنجيبوها واخا ما محتاجين لهاش. انا بعدا الا شفت شي مول هكا ولا شي حاجة كتعجبني كنجيبها واخا ما غاديش نحتاجها في داك الوقت، المهم كنحتاجها في واحد اللحظة، ما نستناش حتى نسحقها عاد ونبقى ندور. المهم كنجيبها. في هذيك العادة ماشي مزيانه، ولكن كينفعوا ما كيضيعوش. غير واش هي خاصنا ضروري ما يكون عندنا شي حاجة ديال الفلوس في الدار كنحتاجو، الله يستر كيكون هكا مرض ولا شي حاجة، ولا بنادم الا خاصك غير شي حاجة من ال pharmacien وما لقيتيش راه ما درتي والو. حتى لهنايا الفيديو ديال اختكم يسالي، وبسلام عليكم مع فيديو اخر جديد ان شاء الله. وسمحوا لي الا طولت عليكم، وقبلوا على اختكم، وبسلام عليكم مع وصفه جديدة ان شاء الله.